دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه. الحمد لله بخير، واخا ضربني واحد شوية البرد على حسب كان البيت ديال العروسة برا وكنبقى داخله خارجه داخله خارجه، donc البرد قال لي انت اللي كنقلب عليك. المهم، بغيت ندوي معكم في واحد الموضوع اللي بان لي كثر بزاف عندي في les messages، والصراحة هذا الموضوع بقوة ما انا دويت معاكم فيه صافي عييت، ما بقيتش كنبغي نجاوب فيه. صافي قلت الله يجعل البركه، انا عييت. الموضوع هو كالتالي: ضعفيتي وماشي كيوصلوك des messages ديال زعما تقبليهم ولا، mais انا الصراحة هاد كلمة ضعفيتي ما بقيت كنتقبلها من حتى شي واحد، لا شي واحد قريب ليا ولا شي واحد بعيد عليا. اي واحد كيقول لي ضعف كتضرني، حيت كتكسر، وبنادم كيولي بعض المرات كيولي قاصح في هضرته. بحال كيصيفطوا لي des messages surtout نهار العرس: ضعفيتي بزاف، خيابيتي، تسلقمتي، ما جاش معاك. واش كيحسب لكم انا زعما عاجبني الحال بحال هكا؟ انا ما تكون عندي داكشي اللي انا بغيت، ولكن ما يمكنش. donc زعما راعيو للناس كيفاش كتخرجوا ديك الهضرة ملي كتقولوها ليهم، واش هما كتعجبهم ولا ما كتعجبهمش. حتى راه ماشي ساهل ان وحده تقولها وغلاضيتي خيابيتي ولا ضعفيتي خيابيتي. راه ما كتعرفوش الناس شنو هما الظروف ديالهم، ديال الصحة ديالهم، واش هما مساكن قادرين. انا ندوي بعدا على راسي، شنو المشكل اللي عندي. انا عندي مشكل لي، المهم باش نشرح لكم المشكل ديالي انا المشكل ديالي هو فاش كنت صغيرة ما كنتش كناكل كاع. ملي ما كنتش كناكل كنت كناخذ فانيد كيفتح ليا الشهيه، هو باش كنقدر ناكل، ولكن باش كناكل الماكلة العادية اللي كياكلها واحد زعما عادي، ماشي فانيد اللي غادي يغلظك، لا، غير باش نقدر نفطر شوي كيكه، ولا كاع نقدر ما نفطرش، غير نتغدى ونتعشى. هذا الشيء اللي كيدير ليا هذا الفانيد، ولا باش نقدر نشرب الماء، ولا حيت انا ملي كتسد ليا الشهية راه الماء ما كنبقاش نقدر ندوزو. واخا انا راه فيا الجوع ولكن راه ما قادراش ناكل. المشكل اللي عندي انا دابا ملي بديت كنكبر ما بقيتش باغا ناخذ هذاك الفانيد. ملي ما بقيتش باغا ناخذو ما بقاش كيجي، ما بقيتش كنقدر ناكل. وشي حاجة اللي كطيح لك ال moral، ما بغيتش نبكي، المهم لا للدموع، ما بغيتش نبكي. المهم قلت لكم ما بقيتش كنقدر ناكل عادي، بحال الذات ديالي ولفات خاصني ناخذ هذاك الفانيد باش انني غير نقدر ناكل ماكله عادية اللي كياكلها اي واحد ضعيف، ولا فهمتي، ماشي ديك الماكلة ديال تغلق، mais غير باش ناكل، الا جاني العطش نقدر نشرب الماء. دابا انا في هذيك انا ما بقيتش باغا ناخذ، بغيت بحال قلتي الجسم ديالي ولف انني ناكل طبيعي، ما بقيت باغا ندخل ليه حتى شي حاجة باش نقدر ناكل. هذا هو المشكل اللي عندي. ودابا انا حابساه مني حملت وانا حابساه. في الفترة ديال الحماله كنت كناكل شوية حيت كنت حامله وداكشي، ولكن من بعد ما بقيتش كناكل. داكشي علاش كتشوفوا دابا الوزن ديالي طاح بزاف، وانا غاده ومازال كنضعف، ولكن ما باغاش ناخذه، واقفه. donc بغيت غير نقول لكم ما تبقاوش تكتبوا ليا ضعفيتي، ما بقيتش باغا نقراها الصراحه. انا ما بقيتش كنقرا les messages الصراحه. شي حاجة اللي كنعرف راسي غنقراها غضرني، ولكن صافي حابساه من. donc بغيت غير نقول لكم ما تبقاوش تكتبوا ليا ضعفيتي، ما بقيتش باغا نقراها الصراحه. انا ما بقيتش كنقرا les messages الصراحه. شي حاجة اللي كنعرف راسي غنقراها غضرني، ولكن صافي بعض المرات داكشي كيكثر حتى كيوليو حتى الناس اللي دايرين بيك كيخربقوا لك دماغك. ما بغيت نسمع لا من الناس اللي دايرين بيا، صحابي ولا صحاباتي، حتى شي واحد ما بغيتو يقول لي ضعفيتي. نقدر هاد الهضرة ما قلتهاش لكم في وجهكم، ولكن هاد story موجهة لكلشي، الناس اللي كيعرفوني ولا الناس اللي متبعيني. ما بغيتش باغا نسمعها من حتى شي واحد. ان شاء الله ترجع صحتي كيف كانت. واللي بغيت نقول لكم بلي هادشي راه زعما ماشي مأثر عليا غير في كيفاش كتشوفوني زعما، راه حتى في الصحة ديالي كيرجع ليا فقر الدم. كنضطر ملي يجيني فقر الدم انني خصني ناخذ هذاك الفانيد باش ناكل، باش ما يبقاش فيا فقر الدم. donc هاد المشكل دايرة عليه حياتي كامله. هادشي اللي كاين. كنتمنى انكم تفهموني وتنقصوا من ديك الهضرة ديالكم، حيت كتجرحني بزاف وما بقيتش باغا نسمعها. هادشي اللي كاين، كنحبكم.